السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنقول لكم مرحبا بكم معايا في يوميه سناوال. اليوم كيف ما كتشوفوا معايا غنقدم معكم واحد الملاوي اللي كيجيو زوينين. كيف ما كتشوفوا راه باقيين سخانين وكيجيو هشاشين. هاد الملاوي راهم باينين كيف ما كتشوفوا في الفيديو، باينين باقيين سخانين وكيجيو كما قلت لكم هشاشين وكيجيو رطبين. واخا يبقاو عندكم مده طويله ما كيقساحوش، ما كيبقاو رطبين. وكنخليو نقدو نخليوهم غير في الثلاجه مده ديال سيمانه. كنديرهم في الصاك غذائي وكنخليوهم في الثلاجه، وكنبقاو نجبدوهم في الفطور ولا في الكوتي ولا في هذا. كيبقاو من كتسخنوهم بحال يلا مطيبينهم. نقدو تاني نحتفظوا بهم في الكونجيلاتور. من كديروا كونتيتي كبيره تقدروا ديروهم في الكونجيلاتور، ديروهم في الصاك بلاستيك وكديروهم في الكونجيلاتور. من بعد ما كتبغيوهم كتجبدوهم كتدخلوهم ديريكتومون باقين كونجلين، كديروهم في الفران تاني. من كتسخنوهم في الفران بحال يلا طيبين. كيف ما كتشوفوا معايا راهم ورقه على ورقه كيجيو هشاشين هاد الملاوي. دابا غندوزو المقادير وطريقه التحضير. هنا عندي كيلو ديال الدقيق، وعندي زلافه ديال السميده رقيقه الفينو. غندير واحد المعلقه كبيره ديال العسل، واحد المعلقه ديال الملح، وعندي هنا يطرو ديال الماء. وغنشوفوا الماء شحال غادي شيط لي من هذاك اليطرو. درت هذاك العسل، زدت هنايا معلقه صغيره عفوا ديال الملح. هنا نعركها مزيان كيف ما تشوفوا معايا في هذاك البانيو. من بعد غتشوفوا معايا غادا نحيد هذاك البانيو وغندلكها مزيان فوق البلون طرافاي. هنا دلكتها كيف ما كتشوفوا معايا، زربيت الفيديو باش ما يجينيش طويل. دلكتها مزيان وما خليتهاش قاصحه، ما رخفتهاش بزاف. هذاك اللي يطرشات ليا منه كاس ديال الماء. دابا انا غادا ندهنها بشويه ديال الزيت وغادا نخليها واحد. انا ما مزرباناش بها دابا، غنديرها دابا في الصباح وغنخليها حتى العشيه وغادا نقرصها. غنعاود نديرها في هذاك البانيو وغنغطيها وغنخليها ترتاح على خاطرها. ومن بعد ديك الساعه غنرجعوا باش نقرصوهم. وقد ما خليتوها ارتاحت قد ما مزيان كترخف لينا ديك العجينه. هنا العجينه ديالي من خليتها واحد 3 ساعات راهي مرخوفه العجينه ديالي، واخا خليتها شويه قاصحه. هنا في هذا الخليط عندي الزيت وعندي الزبده، عندي واحد 4 المعالق ديال السميده ديال الفينو، مع واحد نص معلقه ديال الخميره ديال الكاطو، ومعلقه كبيره ديال المايزينا. وكخلط هذاك الخليط كامل مع ديك الزبده والزيت. هنا كنبدا نقطع في هذوك الملاوي ديالي كاملين. بالنسبه للكبر ولا الصور كل واحد كيمشي على حسب الاختيار ديالو. انا غنديرهم هنا متوسطين وكنستمر بحال حتى كنقطع هذوك الملاوي ديالي كاملين. كيف ما قلت لكم الكبر ولا الصور كل واحد كيمشي على حسب الاختيار ديالو. دابا غنستمر حتى كنكمل هذوك الملاوي ديالي كاملين. دابا غندوز باش قطعتهم كاملين كيف ما كتشوفوا. درتهم في واحد البلاطو مدهون شويه بالزيت وستفتهم في هذاك البلاطو. هنا غادا ندهن شويه الصفح العمل ديال بهذاك الزيت وهذاك الخليط. ودابا غادي نبدا نقرص هذاك الملاوي ديالي. كيف ما كتشوفوا هنا ضروري دهنوا شويه الزيت في البلون طرافاي صافي. وغنبدا نقرص كيف ما كتشوفوا معايا. ضروري هنا تقرصوهم مزيان حتى كتبان لكم العجينه، ولات كتبان لنا العجينه باين من هذاك البلون طرافاي. هنا كنستمر حتى كنكمل كل شيء. هذيك العجينه كنقرص مزيان وكندهن بهذاك الخليط ديال الزبده مع السميده وهذيك المايزينا. وصافي كنبدا نلوي في هذيك الملاوي ديالي. من تكونوا تلويهم هنايا ما تزيروهمش مزيان، كتثنيو كيف ما غتشوفوا معايا. كتثنيو الجهه هذه على الجهه الاخرى، ومن بعد من كتبداو تروليو ما كتزيروهمش مزيان باش من طيبوا الملاوي ديالكم كيجيوكم. هذا هو الشكل اللي قلت لكم. داوي عليها بحالكم تكونوا تروليو فيهم بحال هكا. ما تزيروهمش باش كمن طيبوا الملاوي ديالكم كيجيوكم محلولين ومرخوفين. انا غنستمر حتى كنكمل هذيك الكونتيتي كامله اللي عندي، هذوك الملاوي اللي عندي كاملين. وغادا ندوز باش نطيبهم. غتشوفوا معايا الطريقه. هنا كيف ما تشوفوا معايا قرصتهم كاملين. دابا غنبدا دابا كنخليهم حتى كيترخفوا. هذيك الساعه من قرصتهم كاملين دابا غنبدا نقعد في هذوك الملاوي ديالي. كيف ما كتشوفوا راه مرخوفين ودايرين هذوك النبيلات. هذاك الملاوي ديالي كتعرفوا هنايا الملاوي ديالكم غينجحوا معاكم.
من تشوفوا العجينه ديالكم بحال هكا دايره هذوك النبيلات، عرفوا راه العجينه ديالكم غادا تنجح معكم هذوك الملاوي. دابا صافي غادا نستمر بحال هكا. انا عندي المقله ديالي راه ديجا سخونه. هنا المقله ديالي غتهز ليا 2 ملويات، غتشوفوا معايا الطريقه. هنا كيف ما قلت لكم ضروري تكون المقله ديالنا سخونه. رميت هذوك الملويات ديالي صافي في دغيا كيطيبوا ليا. من كيكون تكون المقله سخونه كنقص عليها شويه. هنا كملت هذوك الملاوي ديالي كاملين. هنا غندهنهم بواحد العسيله ولا تدهنوهم باش ما بغيتو. كيجيو زوينين صراحه. كنتمنى تعجبكم هذه الوصفه هذه وتجربوها وتنجح معكم. وما تنساوش تبارطاجيوها مع العائله والاصدقاء، واللي ما مابونيش يتابونا عندي في القناه باش يوصلوا كل ما هو جديد. وكنقول لكم الى فيديو قادم، مع السلامه.